عسلامة، مرحبا بكم الكل في برنامجكم Startup. بعد باش نحكيو على ال décarbonation، موضوع مهم جدا. نخليكم بعد للي ما يعرفوش باش تكتشفوه avec une startup تونسية تخدم في المجال هذا. ولكن قبل، كالعادة، البداية تكون مع l'entrepreneuriat social ومع les équipes Enactus. L'équipe تاع اليوم تجينا من قفصه، جامعه قفصه. حاضرين معنا زوز اشخاص، حاضر معنا team leader على ال club وحاضر معنا un membre في l'équipe pitching تاع ال projet اللي باش نحكيو عليه، نعملوا عليه focus اليوم، باش نحكيو بصفة عامة على الانشطة نتاع le club Enactus Université قفصه. ساعة نرحبوا بال team leader عاطف شويه، مرحبا بك. عايشك، يعطيك الصحة، نشكركم اليوم على الاستضافة، فرحان برشا. انتم نشكركم جيتوا بحذانا من قفصة pour l'interview. تحية لكم ومستمعينا في قفصة وين ما كان. عايشك. قبل كل شيء عاطف شوية، étudiant en licence technologie d'informatique à ISET Gafsa و team leader club Enactus Université Gafsa mandat 2023-2024. Donc توا في اخر ال mandat تقريبا. اي، c'est bon. تو نحكيو بعد شوية شنو اللي عملته peut-être، خاطر نتصور ما فماش كان 15 اللي باش نحكيو عليه بعد شوي. يعطيك الصحه، مرحبا بك عاطف. معك تسنيم شعبان اللي membre من l'équipe pitching تاع ال projet 15 justement. Merci d'abord pour l'invitation. Tasnim Chaben, نقرا terminale anglais licence fondamentale في ISEA Gafsa. Membre de pitching في projet 15 وان شاء الله vice team leader في ال mandat الجاية. هي ياسر ce qui est intéressant ديما في ال club هذوما c'est متنوع، معناتها تقرا anglais، تقرا informatique. اي، déjà الحاجة الباهيه في Enactus Université قفصه اللي احنا تابعين ال rectorat، donc les facultés الكل معناها مخلطين les étudiants، donc عندنا des membres معناها من جامعات قفصه الكل، donc فما برشا des compétences، اختصاصات معناها مختلفه. هذيك الحاجة اللي عاونتنا على الاخر، surtout السنة وعام معناها. تسنيم، تنرجعك justement en tant que team leader، انت عاطف شوية نتاع Enactus Université قفصه، شنو تخدموا d'une manière générale بخلاف les projets نتاع اليوم؟ شنو هما les projets اللي خدمتوهم قبل؟ شنو اللي عملتوا؟ خدمنا plusieurs de projets. déjà صارت création تاع Enactus Université قفصه من 2016. اه d'accord، تصور خدمتوا 2016. اي، خدمنا des projets، par exemple التاكسي الثقافي اللي هو صار en 2017 نتاع سهيل. Excellent. Déjà خدمناه احنا، عاونا على الاخر صح. ووصلنا بيه ال compétition nationale، وزاد عملناه خدمنا projet الواحة اللي وصلنا بيه demi-finale compétition nationale Tunisie، والتو يخدم وصار développement في ال projet الى يومنا هذا. قاعد هذا كنت نسالك معناتها، خاطر برشا عباد، انا اللي يعجبني نقولها وكل مرة نقولها ونعاودها في ال club Enactus، c'est pas juste انا شاركنا في concours، c'est des projets قايمين الذات. هو اصلا باش توصل تشارك لازم le projet يكون صارت فيه création، يخدم في عبد على الاقل، c'est ça، وفما chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires 5000. 5 ملايين يبدا صار وكل، donc باش توصل انت يقبلوك تشارك، معناتها ما كانش يقول لك ارجع العام الجاي باش يتعداو قدامك des clubs اخرين. نخدموا على trois axes: social، environnemental، économique. لازم يكون هذوم les focus نتاعكم انتوما، هذوم les focus اللي تركزوا عليهم. Trois focus. نشوفوا problème في ال région تاعنا ومن بعد منا نتعدوا لل solution. ال solution تمثل في produit والا service، تمثل في solution، كل شيء يحل المشكلة اللي في ال région تاعنا، ولازم يكون ما يضرش بالبيئه، كان ما ينفعهاش لازم ما يضرهاش، ولازم يكون rentable. اللي ما يعرفش ممكن ولا عنده مده ما سمعوش، خاطر توا انتم اول émission تاع ال rentrée، الخصوصية نتاعكم c'est que عندكم الفكرة في ال club تطوروها وتلوجوا على شخص il porte le projet هذاك، c'est ça؟ C'est le travail de toute une équipe، معناها الناس الكل تخدم في ال projet من اول العام لاخر العام، لاخر لحظه. تلوجوا على شخص باش يحملك المشروع هذاك. Bon، ما نلوجوش، خاطر حتى l'innovation في Enactus UGAF انه حتى الاشخاص اللي تحمل ال projet من ال team. من ال team، اه تنجم، d'accord، اي OK. لا، ما في ال cas تاع سهيل ما كانش من اي، ما كانش من ال team، اما السنة وعملناه من ال team. من ال team، bravo، يعطيكم الصحه، خاطر c'est ça aussi Enactus، معناتها يخدموا وكل ويتعبوا ويعاونوا au profit de شخص اخر. معناتها تشجع الطلبة معناها باش يدخلوا في domaine l'entrepreneuriat. Donc انتم تعاونوا في عباد اخرين، تنتفعوا من هذاك، فما ساعة ساعة زاد انتم تنجموا تعملوا ال projet بيدو، يكونوا عباد من ال team كما قلتوا انتم. Donc نرجع لك من السنة من ال team كنز. كنز. كنز، كنز تكتب CANZ، اللي هي عندها معنى. Oui، chaque lettre عنده معنى. C عندنا cube ولا cube، A aqua ولا aqua، N c'est natural، naturel، et Z zest for solution. ما نتصورش الناس الكل تعرفها، mais zest for solution هو Zest، c'est un dieu grec قبل، comme si ال dieu نتاع les solutions، donc ouais، اخترناها. هي ياسر. وشنو ال projet؟ شنو ال cube ولا aqua natural كل؟ Ce sont des cubes biodégradables مصنوعين من matière اسمها PLA. خلينا نفهموهم، كبار، صغار؟ هما كبار. وصغار، كان يعطيوك على deux dimensions. تصوير تحط لنا. كانت التصويره نتاع on intègre في الفيديو، خلينا نفهموا معناتها شنو يحكيو. D'accord, ok, باهي. Ok. Ce sont des cubes deux dimensions en fait, biodégradables كيما حكيت توا، مصنوعين من matière اسمها PLA، هو plastique naturel, bioplastique. صنعنا منه ال cube، في نفس الوقت ال life span نتاعو تشد من 6 ل 8 سنين، وهو ال but نتاعو انه يعمل ال remplaçage نتاع ال goutte à goutte وتاع القلة وتاع الجره. حاجات هو تضر système d'irrigation هذه، معناها ال produit نتاعنا يعوض les systèmes d'irrigation الاخرى، خاطر les systèmes d'irrigation الاخرى فيها برشا des problèmes، surtout ال goutte à goutte، معناها كيما نعرفوا معناها surtout في الجنوب برشا سخانه وكل شيء، معناها ما يساعدش على الاخر. و عندنا plusieurs معناها des systèmes d'irrigation غالطين يستعمل فيهم فلاح. Déjà خرجنا من problématique gaspillage d'eau اللي هو spécifiquement معناها في l'agriculture، خاطر l'agriculture يضم 80% من استهلاك الماء في العالم الكل. Problème هذا موجود معناها à l'échelle internationale، مش كان في تونس، مش كان في قفصه، اما خرجنا من ال région بتاعنا اللي هي معناها تعاني برشا من ضياع الماء. من فما خرجنا solution هذه كنز، اللي هي مستوحات من الجرة اللي هي يستعملوا فيها من قبل من عهد الرومان، اللي هي يغرسوها معناها بحذا الشجره، معناها تخدم ب système d'irrigation، ترشح تحت لوطا. فهمتك. اي انتم قلتوا مش من الجره، قلتوا حتى خير من الجرة هكا انتم اعتبرتوا. Déjà هزينا les problèmes تاع الجرة وعملنا innovation فيهم، اللي هما l'innovation يعني كانت في ال matière هذا اللي هو ال PLA، polylactic acids، اللي هو مصنوع من المستوره، من الذره، نشا نتاع الذره، اللي هو تصير dégradation نتاعو من 6 سنين ل 8 سنين، بعد يولي سماد عضوي للشجره. Donc من غير معناه بعد ما تبدل ال cube، بعد 6 سنين توفى الصلاحية نتاعو، يولي سماد عضوي، donc تركب بحذاه ال cube الاخر، donc 100% naturel، 100% biodégradable. معناتها مع الوقت هي بدا se dégrader وتولي سماد عضوي. سماد عضوي. وتركب واحدة بحذاها. تركب واحدة بحذاها. Déjà ال average deux معناها cubes par arbre، معناها كل شجرة بحذاها deux cubes 10 لتر. من الاول يتحطوا زوز. اي، زوز والا cube 20 لتر، انت ونوعية الشجره، خاطر خدمنا مع des experts d'Agricool. Déjà نوجه لهم التحيه، مدام هدى الزايدي وسي توفيق عبيدي، اللي عملوا معنا les statistiques وكل شيء، وخدموا معنا les recherches من اول العام لاخر العام. هما معنا، يعطيهم الصحة وكل شيء، نشكرهم على الاخر، خاطر من غيرهم ما كناش نوصلوا لل recherche وما كناش نوصلوا معنا لل produit هذا. و enfin وصلنا معناها ال produit اللي هو نجح على الاخر، وصلنا بيه البعيد ان شاء الله، وباش يكمل معنا على طول. التسنيم في قداش وقت لازم يتبدلوا؟ قداش؟ معناها cependant البلاصه، معناها ما بين ال nord وال sud، مثلا في ال nord يوصل حتى ل8 سنين، في ال sud 6، 5. بالله قد يكلف؟ بالتونسي 16 دينار. 16 دينار. ال cube 16 دينار. اي، ال 10 لتر 16 دينار وال 20 لتر ب 24 دينار. ب 24 دينار. اي. D'accord، وبديتوا تبيعوا forcément؟ Donc بدينا، عملنا chiffre d'affaires. اي. غادي في قفصه. Déjà معناها احنا ال produit نتاعنا تصير بال impression 3D. Déjà معناها في ال développement تاع ال projet باش نخدموا على sous-traitance. Sous-traitance هذه باش نولوا نعملوا نخدموا بال injection plastique، اللي هي معناها نشروا des grains تاع PLA، نعودوا نخدموا بال injection plastique، اللي هي معناها تكلف اقل، معناها يتكلف produit اقل ويتيح ال cost نتاعو، وهكايا معناها نتريبلو معناها كيفاش باش نقول؟ Chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires، وال production معناها تعلى، معناها نجموا عادي في 1000 كبسول في 1000 cube معناها نخرجوها في نهار كي نخدموا مع sous-traitance injection plastique. هكاك تعاون على الاخر، نجموا نوفروا معناها الطلب، خاطر برشا طلب عليه ال produit. Déjà قاعدين نحاولوا ال max معناها نغطوا الطلب هذا. هي ياسر والله، vraiment فكره. هنا فما شكون يعمل فيها ولا؟ لا لا، فما ال concurrent تاعنا juste في فرنسا اللي هما يخدموا في الجره. في الجره، oui، خاطر ال source d'inspiration. ال cube هذيا ما n'existe pas؟ Non, n'existe pas. C'est une invention. موجودة des produits معناها من نفس ال matière، اما ال cube هذا اللي يخدم ال système d'irrigation هذا ما فماش. هي ياسر. وتخموا توا في قفصه بركة الحرفاء نتاعكم؟ لا لا. Non non، قفصه، تونس، بنزرت. بنزرت، صفاقس، قبلي. توزر، قبلي. وكيفاش سمعوا بكم؟ كيفاش تعرفوا برواحكم؟ كيفاش خدمة ال marketing؟ stratégie marketing. اي برافو. شكون عبد من département كامل. département كامل يخدم على ال marketing. Carrément. اي، التو يخدم مع ال porteur de projet، نوجه له تحية، لؤيس والمية. Oui، porteur de projet وهو اللي لؤيس والمية. لؤيس والمية، نحييه لؤي. Futur ingénieur، هو اللي بدا في ال projet وهو اللي هز على كاهله باش خدينا اول معاكم في Oui، project manager نتاع ال UGAF، هو اول واحد déjà هز على كاهله مع team كامل باش نوصلنا خدينا l'imprimante الاولى، وتعب تعب على الاخر. قد خديتوها؟ 2450. هكا. وتعملوا pour l'instant تعملوا ال capacité de production نتاعها هي، كان ما تمشيش في ال sous-traitance، قداش باش تخرج لكم؟ احنا نخدموا déjà ب sept imprimantes. Déjà تو نخدموا مع les facultés، معناها تو. انتم عندكم كان imprimante ولا؟ عندنا imprimante نتاعنا احنا، وعندنا زاد نخدموا مع les facultés، كل شيء déjà عاملين معاهم convention، كل شيء، قاعدين نكبروا في ال production كل شيء. وان شاء الله، ان شاء الله ربي يسهل لنا. اكيد، ان شاء الله يا رب. كيفاش تشوفوا، شنو الافاق بالنسبة لكم؟ كيف تشوفوا المستقبل في l'export زاده في؟ اي، déjà في l'export حابين نوليو نعملوا احنا نصدروا، معناها كيف نصدروا ولا نوردوا؟ Déjà خدمنا des recherches. اي، نصدروا ال matière، خدمنا des recherches. ال matière في حد ذاتها. انا كنت اسالكم، ال matière نجموش نعملوا بها زاد حاجات اخرين؟ خاطر كي تحكيوا لي قبل تجيني فيها. نجموا. ال matière première هي déjà نستوردوا فيها. Donc déjà قاعدين نضروا في البيئة بالاستيراد وكل شيء. Donc عملنا des recherches، لقينا ان نجموا نعملوا ال matière هذه في تونس من ال food waste. هي بيدا ولا تشبه؟ هي بيدها من فضلات الماكله، خاطر ال matière. لقيتوا وكاهو ولا c'est acté وجربتوا وخرجتوا؟ En train de. شنو لازمكم؟ فما matériel اخر peut-être لازمكم؟ فما des additifs تابعين ال faculté، déjà عملنا convention مع ال fac de sciences هكا باش نبداو ال recherche ان شاء الله على قريب. Bon، احنا بديناها، mais على الاقل تولي en train de faire مع les facultés. والله شيء عامل كيف. تلوجوا في levée de fonds ولا مازال مش توا؟ تحبوا توقفوا اكثر على ساقي؟ شنو؟ En train de chercher. تلوجوا بالحق، تلوجوا؟ Oui، نلوجوا bailleur de fonds، oui. عندكم مبلغ معين تلوجوا عليه؟ خاطر déjà حابين نوصلوا ال projet معناها اي. ابعد نقطه. من startup يولي société بعد هيك تولي. فما مبلغ معين تلوجوا عليه ولا vous avez fixé ولا؟ والله suivant معناها suivant chiffre d'affaires، pardon، suivant ال capacité de production نتاعنا. اي، انتوما عندكم نتصور فما capacité de production تحبوا تكبروا فيها، عندكم اسواق تحبوا تدخلوا لها. Vous avez estimé قداش لازمكم فلوس باش تنقزوا بها المرحلة اخرى الشركة؟ انا estimé ما اقلش من 200000. اي. 200000، d'accord. يعطيكم الصحة en tout cas. Merci. صوتكم وصل certainement. Vraiment c'est un projet très intéressant et bravo، يعطيكم الصحة. Donc نذكروا انتم club Enactus جامعة قفصة. نهاية ال mandat شنو باش تعمل؟ C'est bon، نكملوا challenge، خاطر مازال عندنا challenge Action with Africa اللي وصلنا top 6. مع Enactus. اي، باش تصير في استانا le 1 اكتوبر. برافو. اي، déjà deux équipes. انا مامن بحظوظكم. ان شاء الله، ان شاء الله. في استانا مامن بالكدا بحظوظكم. ال pitch، انت في l'équipe de pitch على قد روحك، وفي l'anglais تبارك الله، donc Ça va، ان شاء الله. pitch يو بال anglais نتصور. Pitch 7 minutes بال anglais. Bravo bravo، يعطيكم الصحة، شكرا ليك تسنيم، يعطيك الصحة. Donc انت في l'équipe de pitch، donc معاملين عليك باش تمثل تونس. شكرا شكرا ليك، bien sûr toute l'équipe، عاطف شوية، ما نعرفش اسامي الاخرين معناتها، نحيوهم الكل. Voilà، نحيوهم الكل. كانت هذه vrai sens du terme، donc c'est de l'entrepreneuriat social، فقرتكم كالعادة نبداو بها برنامج startup.